بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم. النهاردة هنتكلم عن الأفوكادو. الأفوكادو الثمرة الخضراء الظريفة دي اللي غالبا ملهاش طعم والناس كتير جدا بتحطها على السلطة أو بتعملها عصير مع فواكه تانية والكلام ده، وفي ناس تحب تستعملها. احنا بنطمن الناس دي ان في فايدة كبيرة جدا وجديدة جدا مكتشفة في الأفوكادو احنا ما كناش نعرف عنها حاجة. تعالوا بس نروح إلى دولة كندا، وتحديدا في جامعة اسمها جامعة جولف، والدكتور اسمه بول اسبانيولو. الراجل ده عنده مجموعة بحثية كده وتخصصه كله في الافوكادو. حتى انت لو دخلت وشفت الاخ بول اسبانيولو ده في جامعة جولف هتلاقيه متصور كده ورافع لك ثمرة افوكادو في ايديه، او واقف في المعمل وقدامه على المكتب بتاعه شوية افوكادو وميكروسكوبات وشغال ومضيع حياته كلها على الافوكادو علشان يفيد الناس ويطلع من الافوكادو حاجة تفيد الناس. ايه حكاية بقى الافوكادو وغير الافوكادو؟ في علم جديد اسمه النيوتراسيوتيكالز. النيوتراسيوتيكالز جاية من نيوتريشن اللي هي غذاء، وجاية من فارماسيوتيكالز اللي هي دواء، اللي هو غذائك كدوائك. الناس والعلماء تعبت بقى من الأدوية المخلقة المصنعة اللي الإنسان بيعملها. احنا نعمل الدواء ونجربه، دايما بنلاقي له أعراض جانبية، واحنا نيجي لو جينا مثلا لحد مرض زي السرطان تسمع انت عن العلاج الكيماوي وخطورة العلاج الكيماوي. فدايما بنلجأ أو بنحاول نلجأ إلى الحاجات اللي خلقها ربنا، النباتات والحاجات اللي احنا بناكلها، ونشوف فيها ايه مفيد ونستخلصه ونجمعه ونحطه في قراص او في حقن او في اي حاجة ونديه للناس. بتبقى في الغالب ملوش اعراض جانبية، ولكن له فوائد كتيرة جدا. وساعات كتير جدا بنمسك بقى المادة دي ونشتغل عليها ونحاول نزود من مفعولها ونخليها في صورة احسن كتير جدا وتفيد الناس. الاخ بول اسبانيولو اللي في جامعة جويلف ده عايش متخصص في الافوكادو. فصل مادة من الافوكادو اسمها افوكاتين بي. افوكاتين بي، وقعد يجربها ونشر بحث سابق لها انها مفيدة جدا للسكر. المهم هو مهتم جدا بمرض اسمه او نوع من انواع السرطانات، او سرطان الدم بالتحديد، نوع اسمه سرطان الدم النخاعي الحاد، اكيوت مايلويد ليوكيميا. وده سرطان اذا لا قدر الله اصاب الانسان نسبة الشفاء منه بتبقى متواضعة جدا وصعب. والعلاج الحالي له هو العلاج الكيماوي والعلاج الإشعاعي، وانتوا عارفين الحاجات دي أعراضها الجانبية شديدة جدا على المريض. فهو بيتمنى يطلع دواء للسرطان ده ويكون من النباتات، حاجة كده نيوتراسيوتيكال زي ما قلنا، حاجة ملهاش أعراض جانبية. فجاب خلايا السرطان دي وحطها في المعمل، وجاب بقى مواد كتيرة مفصولة من النباتات كتيرة جدا، اللي من كذا واللي من كذا، وقعد يجرب على النوع ده من خلايا السرطان. لقى مفيش غير مادة الافوكاتين اللي جاية من الافوكادو هي احسن واحدة ضد خلايا السرطان دي. طيب بعد يشوف ايه بقى بتشتغل ازاي دي، لقاها بتشتغل على انزيم مهم جدا لحياة خلايا السرطان ديت اسمه فيلكيد. طبعا البحث دوت طبعا مهم جدا، وانا هسيب لك اللينك بتاعت البحث في اللي هي الورقة البحثية بتاعته، منشورة في جورنال كبير جدا اسمه بلاد، طبعا لان طبعا سرطان الدم فنشرها في جورنال اسمه بلاد. معامل التأثير بتاع الجورنال ده 17.5، ودي حاجة عالية جدا، ونشرها لسه حديثا جدا. واحنا بننوه للحكايه دي ان احنا دلوقتي هنعمل ايه. احنا دلوقتي لسه ماده الافوكاتين دي لسه هتجيلنا بعد كده في صوره اقراص ولا الكلام ده، لكن بننصح بقى الناس العاديه وبالذات كبار السن اكثر من تناول الافوكادو. كتر شويه من الافوكادو، واللي ما بيستعملوش يحاول يستعمله. انت بتعدي داخل السوق لقيت افوكادو، بقى ايه ده؟ الافوكادو ده بتاع الامريكان بقى، ما حدش يجي ناحيته، سيبوه بقى للناس اللي هي الفافي. لكن لا، انت لما تشوف الافوكادو هات لك ثمره، هات لك 2 وقطع منه، حط على السلطه او اعمل منه عصير، هتاخد جزء من الماده الافوكاتين دي هيحمي من خلايا سرطان الدم.
طيب يعني الناس اللي عندها سرطان بقى تحتاج بقى ملخص، يعني مستخلص من الافوكادو مركز شويه، لكن اللي ما عندوش يقدر ياخد البتاع ده لحمايه الايه نفسه الى حد ما، والحامي ربنا سبحانه وتعالى. ايه حكايه الافوكادو؟ الافوكادو ده من الثمار المفيده جدا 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 للانسان، وفي حاجات كتيره قوي قوي غير ماده الافوكاتين ديت بتخليك تستفيد بيه، زي طبعا معظم الحاجات اللي ربنا خلقها كلها فيها فوائد. فمثلا عنده في الياف غذائيه، يعني الالياف دي طبعا بتحسن موضوع الحركه والقولون والكلام ده. في بوتاسيوم، في صوديوم، في مغنيسيوم. في كل 70 جرام افوكادو ودي كميه قليله ممكن تحطها على السلطه عادي، في 19.5 مللي جرام من المغنيسيوم. في فيتامين الف حوالي 43 مايكرو جرام. في فيتامين سي 6 مللي جرام برضو كل 70 جرام. في فيتامين اي اللي هو يعني مهم جدا جدا للخصوبه وانتي اوكسيدنت. في فيتامين كاف. في حمض فوليك. في فيتامين بي 6. في فيتامين بي 3 اللي هو النياسين. في فيتامين بي 5 بنتوسينيك اسيد. في فيتامين بي 2. في حاجه اسمها فايتوستيرول، وديت يعني مضاده للشيخوخه، وهنجي لها في حلقه تانية كبيره جدا ايه الفايتوستيرول وحكايتها. عنده 57 مللي جرام لكل 70 جرام من الفايتوستيرولز المهمه جدا لعلاج الشيخوخه. في الافوكادو كمان احماض دهنيه يعني احاديه التشبع، نفس نوع الاحماض الدهنيه اللي موجوده في زيت الزيتون، اللي هو يعني في فوائده كتيره جدا وهنتكلم عليها في يوم من الايام. فعنده برضو الاحماض الدهنيه احاديه التشبع، ودي بتفيد جدا في تنظيم دهون الجسم، يعني بتقلل الدهون الضاره وتزود الدهون المفيده في الجسم. فالافوكادو من الثمار المفيده جدا، وننصح يعني كل الناس باستخدامه. وبنحط البحث الجميل ده اللي هنحطه في اللينك تحت، وهنحط برضو اللينك بتاع صفحتي على الفيسبوك علشان الناس تشترك فيها ونعرف كل جديد على الحكاية ديت. ده لقائنا النهاردة مع بول اسبانيولو من جامعة جويلف في كندا، وإلى اللقاء مع علماء آخرين وأبحاث أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.